00440 440. من يا ترى صاحب الحظ السعيد؟ اوه هدايا جميلة. ما حد؟ هلا فاروق. ما حد. نعيد الرقم مرة ثانية للمرة الأخيرة. 00440. نعم. إذا الرقم اللي بعده 0000295. 0000295. من يا ترى؟ من صاحب الحظ السعيد؟ نغير؟ غيرنا. سحبي 3 أرقام من تحت. نقرا الهريس تحت. سحبنا 4 أرقام مع بعض. يلا 0000144 144. ما شاء الله فريق البنات. يلا تستاهل.